لكن للمرة الألف التراث المصري بيتسرق وبيتسجل لأي حد تاني غير المصريين نفسهم، والمرة دي احنا مش بنتكلم عن حاجة عادية بتخصنا احنا كمصريين، لا احنا بنتكلم على شيء مرتبط بكل المصريين بكل فئاتهم، أطفال، شباب، عواجيز، أغنياء وفقراء. احنا اتربينا عليها ونشأنا وكبرنا وورثناها لأطفالنا وأحفادنا، والتوريث ده مش من مئات السنين ولا من 1000 سنة بس، لا ده التوريث ده بقاله آلاف السنين من جيل ورا جيل. احنا هنتكلم النهاردة عن الفانوس، التراث والاختراع المصري اللي بقاله مع المصريين آلاف السنين، مش بس من ايام الدولة الفاطمية غير ما كل الناس معتقدة. ونلاقي اليومين دول ملف من دولة المغرب متقدم لليونسكو بحجج ضعيفة وواهية وحديثة جدا، وبالحجج والمصادر دي بيسعوا ان هم يوثقوا الفانوس كتراث واختراع مغربي، وبعد فترة لما المصريين يستخدموه يبقى المصريين مقتبسينه او سارقينه من المغاربة وهم اصحاب الاختراع الاساسي والاصلي. وزي ما احنا متعودين مع بعض، احنا لما هنيجي هنوثق التراث بتاعنا مش من كذا 100 سنة ولا من 1000 سنة، احنا هنوثقه من عصور ما قبل التاريخ، يعني من قبل تأسيس مصر وبعد تأسيس الدولة المصرية بكل عصورها لغاية يومنا هذا. هو ده التوثيق الصح. ازاي الفانوس المصري بدأ كفكرة واتطور مع مرور السنين وحرفته اتوطنت فينا كمصريين، واحنا دخلناه في اعيادنا القومية والدينية وبقى في المساجد وفي البيوت وغيرها. يلا بينا نوثق الفانوس المصري. من عصور ما قبل التاريخ، يعني من 10000 سنة واكتر قبل تأسيس الدولة المصرية، كان المصريين القدماء المستقرين على وادي النيل والدلتا كانوا بيستخدموا الطرق البدائية في الإنارة، يعني كانوا بيستخدموا اللي هي الخشب راكية النار وبيولعوا عليها. راكية النار دي كانت بالنسبة لهم مهمة جدا، يعني كانت هي أداة الطهي، أداة الإنارة، التدفئة في الشتاء، الوسيلة اللي كانوا بيدافعوا عن نفسهم بيها من الحيوانات المفترسة وهكذا. وعلشان المصري القديم يقدر يتحرك ويتنقل في الليل ويقدر يحمي نفسه من الحيوانات برضه، فكان لازم يحرك معاه وسيلة الإنارة والتدفئة والدفاع عن النفس اللي هي النار، فاستخدم الخشبة أو العصاية الخشبية اللي احنا بنسميها الشعلة، وبدأ يمشي بالشعلة دي ان هو يولع اولها ويقدر يمشي بيها. ولكن اللي اكتشفه المصري القديم بعد كده ان الطريقة دي غير فعالة وان هي مش هتشتغل معاه. ليه؟ لان الخشبة لما انت بتولعها من اولها بدون اي محفزات او حاجة بتتحط على اول الخشبة بتولع بسرعة، وكمان مفيش حاجة بتقدر ان هي تشعل النار اكتر، فبتبقى الاضاءة ضعيفة. الخشبة لوحدها تولع ولكن مش افضل وسيلة للاضاءة، لغاية لما المصري القديم اكتشف اكتشاف انا بعتبره شخصيا اهم الاكتشافات اللي اكتشفها، الزيوت النباتيه والعطريه. الاكتشاف ده اتاح لنا حاجات كتير قوي قدرت ان هي تعدل في حياه المصري القديم. الزيوت النباتيه والعطريه تم استخدامها في حاجات كتير قوي، يعني لما المصريين القدماء اكتشفوها اكتشفوا ان هي ريحتها جميله جدا، فقدروا ان هم يصنعوا منها العطور. لما شمموها او لمسوها النار اكتشفوا ان هي سريعه الاشتعال، ومش بس سريعه الاشتعال، دي بتفضل فترات كبيره مولعه. ومن هنا بدانا نستخدمها في حاجات كتير قوي، يعني قدرنا نستخدمها في البخور ده كنا بنستخدمه في البيوت، في المعابد، الطقوس الدينيه. قدرنا نستخدمه في التحنيط، واستخدمناه ان احنا نحط على الخشبه دي الزيوت العطريه، فبالتالي الخشبه تفضل مولعه لاكبر فتره ممكنه. ولما ننتقل لعصر تاسيس الدوله المصريه من 5000 سنه، بنلاقي ان المصريين القدماء لما اكتسبوا جيش واكتسبوا امان واستقرار اكتر، قدروا ان هم يزودوا ابداعهم ويطوروا اختراعاتهم واكتشافاتهم. فيخترع المصري القديم اول لمبه في التاريخ، بس مش لمبه كهرباء طبعا، اللمبه دي كان بيصنعها من الفخار او من الحجر. وطبعا احنا خلاص بقى اتطورنا، ما بقناش بنستخدم الخشب اللي احنا بنولع فيه زي زمان، يعني احنا دلوقتي عملنا وعاء فخاري او حجري وحطينا فيه زيوت نباتيه وولعنا. بس برضه المصريين قابلوا مشكله، اكتشاف المشاكل ومع استمراريه الحلول دايما بيخلينا نطور من المنتج ونطور من الاختراع. فايه المشكله اللي قابلتنا في المصباح المصري القديم؟ المشكله اللي احنا قابلناها ان احنا لما نولع في الزيت النباتي ده، الزيت النباتي بيحترق مساحه السطح بتاعته كلها وما بنقدرش نطفيها، لان الوعاء الفخاري او الحجري كله بيبقى مولع. فالمصري القديم عمل حيله ذكيه جدا وبسيطه خالص، الا وهي ان هو حط فيها حته قماشه واللي هي اسمها الفتيل، وبقى بيولع الفتيل ده، وعلشان يقدر يطفيها فان هو بيقدر يطفي الفتيل. فبالتالي المصري بقى عنده لمبه بزيت نباتي او عطري جوه وعاء فخاري او حجري، يقدر ان هو يمشي باللمبه دي في الشوارع، يمشي بيها في المعابد، يمشي بيها في البيوت، في اي حته. وبالتالي الوعاء ده مش مضر خالص، فهو بفتيل يقدر يطفيه ويقدر يقيده تاني في اي وقت. انتوا مش ملاحظين حاجه؟ يعني احنا دلوقتي عندنا وعاء وعندنا زيت نباتي او عطري وفي فتيل. الاختراع ده اسمه ايه؟ اسمه الشمعة. من هنا جت الشمعة، لما احنا عرضنا الزيت النباتي بالفتيل بالحرارة الشديدة دي، قدر ان هو يكون لنا مادة شمعية
قدرنا ان احنا نستخدم او نعيد استخدام الماده الشمعيه دي تاني، فان احنا حطيناها في قوالب، فبالتالي كونت لنا الشمعه بشكلها اللي احنا شايفينه ده. وطبعا كل ما الشمعه تكبر، كل ما الفتيل يطول، كل ما المده تزيد. طيب احنا وصلنا دلوقتي باختراع المصريين لللمبه. انتم مفكرين كده ان المشاكل خلصت خلاص والموضوع انتهى؟ لا، لسه في مشاكل وهنحلها تاني وتالت، وهنطور برضه في اللمبه اللي المصري القديم كان بيمشي وبيتحرك بيها دي كان فيها مشكله كبيره قوي، الا وهي ان هي بتطفي من الهواء. احنا ازاي نسينا الموضوع ده؟ انتوا عارفين ان جو مصر هواء يرد الروح، فكان الهواء الشديد بمجرد ان انت تخرج باللمبه دي من المعبد او من البيت، الهواء ده بيجي ويطفي اللمبه دي خالص. فاضطر المصري القديم ان هو يطور من الحامل الفخاري او الحجري اللي هو عمله، وبدل ما هو يبقى مجرد كاسه بتبقى جواها الزيت النباتي او العطري واللي بعد كده بقى شمع، المصري القديم قرر ان هو يداري على شمعته علشان تقيد، وان هو يعمل وعاء يغطي الشعله بالكامل ويبقى فيه مجرد فتحات علشان نقدر نقيده ونطفيه منها. ومن هنا المصري القديم ما بقاش ماشي بمجرد كاسه لمبه مفتوحه كده وخلاص، لا ده بقى ماشي بفانوس، والفانوس ده بدل ما يشيله من تحت بقى بيعمل له علاقه. طيب حلو قوي كده، المصري القديم من الاف السنين قدر ان هو يخترع الفانوس، وده انجاز عظيم جدا. طيب بذمتكم، هل تعتقدوا ان المصري القديم هتقف عنده لغايه هنا؟ يعني هو اخترع حاجه مش هيخليها ويطورها لاحسن شكل ممكن؟ اكيد طبعا المصريين معوديننا على كده. فتعالوا بقى نشوف تطورات المصباح او الفانوس المصري. هنلاقي ان المصري القديم ابدع في تصميم الفانوس المصري لابعد مكان، فنلاقي في مقبره الملك الذهبي توت عنخ امون اول اباجوره في التاريخ، فانوس من الالاباستر معمول على هيئه زهره اللوتس الثلاثيه بنفس الفكره والاساس، بيشتغل بالزيوت العطريه ومحطوط فيه الفتيل، بيولع بالفتيل وبيطفي من الفتيل برضه. ولكن طبعا احنا عارفين الاساس واحد، ولكن الشكل الابداعي والتطور اللي المصري بيعمله على الحاجه ملوش حدود وملوش نهايه. فانوس من 3000 سنه ده يدل على ان المصري القديم شبع من استخدام الفانوس ده كاضاءه. لا هو ما بيستخدموش كاضاءه بس، لا ده كان بيستخدمه كزينه، كاحتفالات، كاي شيء في حياته. الفانوس المصري ده جزء لا يتجزأ من يومه. احتفالات المصريين بالفوانيس دي بس مش في العصور الوسطى، لا دي من قديم الازل. هنلاقي ان المصريين القدماء بيمسكوا الفوانيس وبيحتفلوا بيها في المواكب وفي الاعياد القوميه، زي ما احنا لقينا في مقابر طيبه ومقبره ريخ ميرع. ويفضل المصري القديم محافظ على فانوسه ومحافظ على لمبته الجميله لغايه العصر اليوناني والروماني. قبل العصر الروماني واليوناني ما كانش المصريين بيقولوا عليه فانوس. طب كلمه فانوس جت منين؟ جت من كلمه فينوس. فينوس باليونانيه يعني مصدر الاضاءه او الشعله بمعنى اصح، فاحنا المصريين اقتبسنا الكلمه دي من اليونانيه واتورثت لحد النهارده باسم فانوس. طيب ايه التطور اللي حصل في صناعه الفوانيس المصريه ايام العهد اليوناني والروماني؟ التطور حصل في التسميه، وحصل ان هو اضاف له الازاز. بدل ما هو مثلا يبقى وعاء فخاري او حجري من غير ازاز، لا ده بقى بازاز، والازاز ده بعد كده اتحول لباب صغير نقدر نفتحه ونقفله منه ونحافظ على الشعله دي اكبر قدر ممكن. طيب احنا لحد دلوقتي الفانوس المصري ده كان بيستخدم في اناره كل شيء، بيوت ومعابد وشوارع وكل حاجه. طب امتى بقى دخل في الحياه الدينيه للمصريين؟ دخل في العصور الوسطى، تحديدا في العصر الفاطمي، لما المصريين خرجوا يستقبلوا المعز بدين الله الفاطمي بالفوانيس. وكانت الفوانيس ساعتها كانت فوانيس ازاز ومحطوط جواها شمعه وبتتعلق من فوق، قريب جدا من الشكل التقليدي للفانوس اللي احنا عارفينه. ومن العصر الفاطمي بدأ ينتشر الفانوس في العالم كله. تصميم واختراع جميل جدا، مش مجرد شعلة او مجرد اضاءة، لا دي حاجة تراثية جميلة وفيها لمسة فنية. احنا لما نتكلم عن الفانوس احنا مش بنتكلم بس عن مجرد اختراع، احنا بنتكلم عن حرفة متوطنة في مصر آلاف السنين. المصريين بقالهم زمن الزمن بيصنعوا الفوانيس، وبالرغم من مرور الاحتلال العثماني على المصريين وتهجير كل الحرفيين على تركيا والأستانة، فضلت برضه صناعة الفوانيس متوطنة فينا. بالرغم من سنين الضلمة اللي المصريين عاشوها برضه فضلوا يصنعوا أداة النور. هنلاقي مؤرخين كتير جدا من عصور مختلفة زي هيرودوت، هنلاقي ابن بطوطة، كل الناس دي بتشهد للمصريين على انهم كانوا بيمتلكوا أداة غريبة قوي، اللي هي لمبة غريبة كده بتشتغل بشمعة، بتشتغل بالزيوت العطرية، فيها فتيل، اللي هي المصباح او الفانوس المصري. شهادات كل المؤرخين من مختلف العصور ده بيدل ان الصناعة دي والاختراع ده متوطن في المصريين من قديم الازل. ممكن ناس كتير قوي تاخد الموضوع على محمل الهزار، ولكن ده شيء بيمسني كمصري، بيمس سياحتي، بيمس تراثي واثاري، بيمس تاريخي ككل. ان انت تاريخي يبقى مثلا رقعة واحدة وانت تقوم شايل منه حتة، يعني المشهد مش هيبقى كامل. ولو احنا استمرينا على نفس الوضع ان احنا نشيل حتت من التاريخ المصري حتت ورا حتت ورا حتت، بعد كده مش هنلاقي حاجه متبقيه لنا نهائي. فانا بناشد كل الناس ان هي فعلا تنادي باسترجاع تراثنا، وان هي تحافظ على اصولها وهويتها، هويتنا احنا كمصريين. مفيش حاجه بتمس التراث او بتمس التاريخ المصري تبقى حاجه على سبيل الدعابه او الهزار. احنا بنهزرش ولا بنلعب، لا دي حاجه في غايه الخطوره وفي غايه الاهميه. ولو ما كانتش كده ما كانش كل الدول
بتسعى ان هي تقطع منك اجزاء اجدادك قعدوا سنين طويله بيبنوه ودفعوا ثمن الكلام ده بدل الدموع دم. وبس دي كانت حلقه النهارده في توثيق الفانوس المصري. اتمنى ان انتوا تكونوا استفدتوا، اتمنى ان انتوا تقدروا تنشروا المعلومات دي في كل مكان، وان الفيديو ده يفضل موجود. وكان معكم حورس قبط مسلم، ويلا اقعدوا بالعافيه.